عسلامة الناس الكل. بلقيس تسمع فيا؟ مش نسمع فيك. سافا اليوم مش مشيلك الامور؟ هاي باهي سافا. اوكي باهي. دونك كيما قلت لكم اللي ميكرو هكا محلولين على الناس الكل. مسيو عسلامة. جوست باهي قاعدين نسجلوا ما اونريجسترومون. باهي انا حط اونجستري. كان تحبوا الانجسترمون نحط لكم بعد في السيت، تاخذوه من السيت ديريكت، ولا يحب ما نعرفش تحب اي فوالا شبرا هكاك باش ما نقولش. نعم اسمعني قيس. حط لنا الانجسترومون تاع امس. اوكي اوكي اسمعني، بالنسبه للسيونس نتاع امس ما عملتش انجسترمون، اتو بعد وحدي نعمل سيونس فيرتويال وحدي ونصب لكم في السيت لي دو سيونس مع بعض هذوما، وانتم من بعد تجبدوهم من السيت. واضح ولا؟ واضح. اوكي باهي. دونك اليوم نركزوا شويه خاطر باش نقدموا شويه دونك في الكونغريونس، نركزوا مليح مع بعضنا. كما قلت لكم لي ميكرو محلولين عليكم، ماذا بكم دونك فماش برشا حس بحذاكم، واللي عنده كيستيون دونك يدخل في اي وقت. باهي دونك باش نرجعوا شويه لين وقفنا البارح، اللي هو لو كوسيون، كومون ديتيرميني لو كوسيون دو دو زونتي. باهي جينا بالاكزومبل هذايا. دونك قلنا كالكولي لو ريست دو ا بار بي. دونك خذينا الاكزومبل هذوما. دونك سوليسيون. دونك قلنا lorsqu'on divise a par b. ركزوا لي شويه. lorsqu'on divise deux entiers a et b. نقسم ال a على ال b بالكالكولاتريس. اذا طلع هو اونتي بالضبط، دونك الكوسيون هو الاونتي هذاك. دونك انا كي نقسم مثلا 4 على 2 تطلع 2، دونك الكوسيون هو 2، انتهى الامر. كي نقسم الموان 4 على 2 تطلع موان 2، الكوسيون هو موان 2، انتهى الامر. دونك نحكيو بلوتو كي يبدا الكوسيون الديسيمال اللي هو مو شونتي يكتب الفاليو. دونك كيما ليكزومبل اللي عندنا، alors je divise ce nombre avec 1 2 3 8 7 4 etc par moins 5017. donc يطلع لي moins 246,9. وشو نعمل كي يبدا النومبر ديسيمال؟ نحصروا بين دو زونتي اللي هما سبارتي اونتيير اللي اصغر منه بالضبط، سبارتي اونتيير بلس 1 اللي هو لونتي اللي يجي بعده بالضبط. مثلا moins 246,9 هذا نحصروه بين لي دو زونتي. سبارتي اونتيير هو لونتي اللي يجي قبله بالضبط، يعني moins 247. سبارتي اونتيير بلس 1 هو moins 246. في المرحله الثانيه نشوف السيني دو بي. نشوفوا في الكادر مكتوب الفوق، اذا بي بوزيتيف ناخذ لونتي اللي قبله بالضبط، يعني سبارتي اونتيير. اذا بي ستريكتومون نيجاتيف ناخذ لونتي اللي يجي بعده بالضبط وسبارتي اونتيير بلس 1. دون سو كا نتاعنا احنا البي اللي هو موان 5017 اللي نيجاتيف، دونك الكوسيون يولي سبارتي اونتيير بلس 1. سبارتي اونتيير بلس 1 شو تطلع؟ تطلع موان 246. اذا نحب نلوج على الريست. قلنا الريست يساوي شنو؟ يساوي ا موان بي فوا كيو. هاك الA موان البي فوا كيو. عملت العمليه طلعت 4563. دونك هذا الكوسيون هذا ريست. قلت لكم البارح رومارك في الدرس الجاي دوم نبداو. بون في الدرس الجاي يعني البارتي الثانيه اللي هي لي دونتي دو بيزو، نشوفوا كيفاش نستعمل الكالكولاتريس باش نطلعوا الكوسيون. باهي اسمعوني شوي. خاطر فما حس فو كوبي لو سون نتوما، واللي باش يسال يحل هو الميكرو نتاعو. مسيو. اي وي مسيو مش هذيك موان 245 خاطر بارتي اونتيير بلس 1. اي موان 246 كالي سا بارتي اونتيير. شنو موان 246؟ لا موان 247 هو يجي بين شنو هذاك. ناخذوا كيما لاغوندي. لا بارتي اونتير اصغر منه، دونك موان 247. واضح ولا؟ وي باهي. الو نمشيو اللي بعده. بالنسبه للكا الثاني خذيت الA نيجاتيف والبي هو البوزيتيف. باهي دونك هنا اش تعطينا الحكايه؟ تعطينا نفس العدد بما انه قلبت السين منه وخلينا غادي. بون دونك موان 246,9. شنو الفرق بين الاكزومبل والاكزومبل الثاني؟ هنا البي نقسموا عليه 5017 اللي بوزيتيف. دونك القاعده اش قلنا؟ ناخذ لا بارتي اونتيير. لا بارتي اونتيير دو سو نومبر موان 246,9 تطلع هي موان 247. اي دونك ريست هو A moins B fois Q. دونك فوالا الكالكول تعطينا 454. باهي شوف هنا تابعوني هنا شويه توا.
باهي. شوف هنا مثلا بون احنا مش بس نقسموا على عدد نيجاتيف كيما هكا ولا كذا. دونك شوف كيفاش نعمل. انت باش تقسم 5 على الموان 2. امس فما شكون قال لي ما عرفتش محمد ولا شكون قال لي احنا تو باش نقسم عدد على عدد. اذا ما كنتش عندي القاعده هذيك قبل ما نشوف القاعده هذيك قال لي نقعد ندقز انا ناهي مثلا كوسيون زعما 2 زعما. قلنا لا راني فما قاعده شفناها القاعده. باهي شوف هنا باغ اكزومبل انا ما عنديش القاعده ما عنديش القاعده في مخي باش نقسم 5 على الموان 2 ولا نقسم موان 5 على 2 خذيت واحد منهم نيجاتيف. بون الريست في كل حالات باش يكون شنو كي نقسم على 2 ولا على موان 2 قلنا ريست ديما بوزيتيف. ريست ديما يكون بين supérieur ou égal à 0 ou inférieur ولا strictement inférieur à la valeur absolue de b. donc que ce soit باش نقسم على الموان 2 ولا على 2 ريست باش يكون يا 0 يا 1. باهي نمشي للكال الاولاني. باغ اكزومبل انا حطيت من راسي كيك هاي قلت الكوسيون مثلا باش نقسم 5 على الموان 2 برا نقولوا 2. باهي كان بالحق الكوسيون هو 2 الريست قاش باش يكون هنا؟ شكون 9 moins 2 fois 2 moins 4 plus 9 ça fait 5. or الريست ما ينجمش يكون 9 دونك الكوسيون تاعي اللي خذيته من راسي غلط ما ينجمش يكون 2. باهي ناخذ كا واحد اخر. جو سوبوز الكوسيون هو موان 2. تو هنا قاعد نقول راهي قاعد نعمل في تاتونمون على اساس ما عنديش قاعده. باهي شوفوا القيمه نتاع القاعده. موان 2 فوا موان 2 ça fait 4 دونك شو يقعد هنا؟ يقعد 1 لو ريست ايغال دونك صحيح عمليه. فوالا دونك شو اللي العمليه؟ تولي 5 égale moins 2 fois moins 2 plus 1. هذيك هي la division euclidienne de 5 par moins 2. Ça donne un quotient égal à moins 2 et un reste égal à 1. alors كي جيت نطبق في القاعده انا ما كنتش نعمل هكاك كنتش نعمل تاتونمون. كنت كيما عملنا قبيلي نقسم 5 على الموان 2 نلقى موان 2,5. هنا بما اني نقسم على الموان 2 البي اللي نيجاتيف دونك الكوسيون باش يكون لا بارتي اونتيير بلس 1. اور موان 2,5 هو محصور بين موان 3 وموان 2. donc la partie entière باش تولي هي q égale moins 2. donc كي نقسم 5 على moins 2 الكوسيون عطاني moins 2 والريست عطاني 1. باهي voyons le deuxième cas. نمشي للكا الثاني تو. باهي alors je suppose هنا par exemple donc لحظه واحده. donc je suppose ان هنا باش نقسم moins 5 على 2 je suppose هكاك par tâtonnement ان الكوسيون هو 2 par exemple. ben اذا كوسيون بالحق 2 fois 2 ça fait 4 الريست باش يكون هنا نورمالمون باش يكون موان 9 اور ما ينجمش يكون موان 9 دونك كوسيون موش 2 غلط. ناخذ السوبوزيسيون الثانيه جو سوبوز ان الكوسيون هو موان 2. اذا بالحق الكوسيون موان 2 فوا موان 2 ça fait موان 4 باش يكون الريست باش يولي موان 5 باش يكون موان 1 يعني ما تجيش. دونك الكوسيون له 2 له موان 2. باهي شو باش نعمل انا؟ ما نعملش تاتونمون نعمل القاعده نتاعي نقسم موان 5 على 2 نلقى موان 2,5 اللي هو encadré par sa partie entière moins 3 et sa partie entière plus 1 il y a moins 2. or هنا le b il est positif donc ناخذ la partie entière اللي هي donc moins 3. donc الكوسيون الصحيح هو moins 3 والديفيزيون euclidienne تولي moins 5 égale 2 fois moins 3 plus 1. voilà donc هذا هو حبيت نوريكم juste كيفاش نطلعوا le quotient et le reste lorsqu'on divise deux entiers relatifs. alors donc كما قلنا الكوسيون ايجال moins 3 والريست ايجال 1. باهي جو كونتينيو. باهي الاكسرسايز هذا عملناه البارح. مسيو وي وفي ليتاب هذه ديما ما نجموا نعرفوا الواحد كوسيون معناتها ما نجموا نعرفوا الكوسيون كان ما نعملوها الديفيزيون ما. اي شفت انا علاش عطيتكم لي زون بار تاتونمون باش نوريك اذا ما عندكش القاعده نجم تعمل دي فوت تو سوبوز اللي هو 2 وشكون البارح قال لي خي نقعد ندقز قلت له لا تو نشوفوا القاعده. دونك حبيت نوريكم انك دونك تحب تلقى لو كوسيون ولا تحب تلقى لو ريست عندك دو ميثود بور لو مومون. يا اما تعمل القاعده نتاعك هذيك ولا بار لا سويت تستعمل الكالكولاتريس. احنا والسؤال دونك اذا مطلوب اذا نجم الكالكولاتريس تستعمل الكالكولاتريس تكون اسهل تنشوفوها بعديك. واذا باش نطلعها بار كالكول دونك نطلعها بالطريقه هذيك. باهي ارجو كونتينيو. الاكسرسايز هذا عملناه البارح دونك باش نعديوه. فوالا بون هذاك خدمناه البارح دونك جو كونتينيو.
بون هذه دونك البروبريتي نتاع الكونغرونس كيما كالعاده دونك شفناها فوالا باهي دونك soit n entier n supérieur égal à 1 donc نقرا بعد الكادر pour tout A appartenant à Z il existe un unique entier R appartenant à l'ensemble 0 1 jusqu'à n-1 tel que A est congru à R modulo n on dit que R est le reste de A modulo n وريتكم البارح وقت خذينا l'exemple نتاع 8 modulo 5 قلنا 8 est congru à 8 il est congru à 3 il est congru à 13 il est congru à -2 il est congru à une infinité de nombres modulo 5 لكن parmi ces infinités de nombres qui sont congrus à 8 modulo 5 فما واحد برك يكون موجود بين الزيرو والكاتر يتسمى ذاك هو يتسمى الوحيد يتسمى لو ريست دو 8 موديلو 5 الاخرين كلهم ماهمش دي ريست سو سون دي نومبر كي سون كونغرو ا 8 موديلو 5 لكن الوحيد اللي هو يتسمى ريست اللي هو موجود من الزيرو للكاتر خاطر احنا نقسموا على 5 اللي هو 3 قلنا تشبه كيما نقولوا باغ اكزومبل نحبوا نعملوا تشبيه في لي زونغل دونك نقولوا مثلا بي سور 2 ولا موان بي سور 2 est congru à une infinité d'angles modulo de pi لكن واحد برك يسمى ميزور برينسيبال هو موان بي سور 2 ماهوش 3 بي سور 2 باغ اكزومبل باهي شوف مكتوب بعديك A est congru à B modulo n si seulement si A et B ont le même reste dans la division euclidienne par n شو معناتها بعدك يقولوا احنا 8 congru à 13 modulo 5 oui 8 il est congru à 13 modulo 5 خاطر كي نعملوا ديفيرونس بين 13 و 8 نلقاوها 5 اللي هو ديفيزيبل par 5 Alors, إذا 8 et 13 sont, إذا 8 est congru à 13 modulo 5, la division euclidienne de 8 et de 13 par 5 donne le même reste. اللي هو 3. هذا ايش حاب يقول لك؟ باهي دونك هذه شفناها البارح. كملوا. باهي هذيك دينا البارح دونك فري و فو. تذكروهم. Voilà. Ben, alors, activité 4, page 150, deuxième mot de flectable. Donc, premièrement, soit A et B, deux entiers dont les restes respectifs modulo 6 sont 2 et 3. Donc, A, son reste modulo 6, ou 2, ou B, son reste modulo 6, ou 3. Yani, lorsque je divise A par 6, le reste donne 2. Et lorsque je divise B par 6, le reste donne 3. Ça veut dire encore que A est congru à 2 modulo 6 et B est congru à 3 modulo 6. Montrer que A fois B est un multiple de 6. Deuxièmement, soit A un entier, petit a, déterminer les restes possibles de A modulo 6. Les restes possibles de la division de A, de la division euclidienne de A par 6. Petit b, déterminer les restes possibles de A au carré modulo 6. Les restes possibles dans la division euclidienne de A au carré par 6. Ben, solution. Alors, premièrement, on a A, son reste modulo 6 ou 2. Yani A est congru à 2 modulo 6. Donc, كي نحكيو الكونغريون شنو تولي هذه كيما القاعده اش قلنا A égale à 2 plus 6 fois un entier Q appartenant à Z. هذه قاعده قلنا في القاعده اش قلنا A est congru à B modulo n si seulement si A égale à B plus K fois N. حتى احنا في لي زونغل في الجيومتري كنقولوا alpha est congru à bêta modulo 2 pi. Ça signifie quoi كي نحب نحل الكونغريونس؟ signifie alpha égale à bêta plus K fois 2 pi plus 2 kpi. B est congru à 3 modulo 6. Donc ça implique que B égale 3 plus 6 fois un entier Q'. ماهوش نفس الQ Q'. Donc نضربوا A fois B. Alors ça va donner quoi A fois B? 2 plus 6Q fois 3 plus 6Q'. Donc نحطوا 2 en facteur في الفاكتور الاول نحطوا 3 en facteur في الفاكتور الثاني نلقاو 6 facteur de un certain terme. avec 1 plus 3Q fois 1 plus 2Q', نجم نسميوه un Q seconde. Donc A fois B égale à 6 multiplié par Q seconde. Donc c'est un multiple de 6, appartient à l'ensemble 6Z. Donc on a montré que si A est congru à 2 modulo 6 et B est congru à 3 modulo 6, alors A fois B est congru à قداش modulo 6. جاوبوني. On a A fois B égale à 6Q. A est un multiple de 6. Donc le reste de la division de A fois B par 6 donne un reste égal à quoi?
0 modulo 6. 0. Donc A fois B est congru à 0 modulo 6. Donc كان شو عملنا هنا قاعدين نحضروا في une certaine propriété. معناتها كان كي نضربوا les deux entiers في بعضهم on multiplie les restes في بعضهم. إذا A congru à 2 ou B congru à 3 donc A fois B est congru à 2 fois 3. 2 fois 3 هي 6 و 6 modulo 6 تعطينا قداش؟ 0 خاطر 6 ماهوش ريست 6 ني با ريست خاطر كي نقولوا موديلو 6 لو ريست يكون من 0 ل 5 دونك ما نجموش نقولوا لو ريست هو 6 نقولوا اي كونغرو ا 6 ماناش غالطين اما لو ريست هو 0 باهي جو كونتينيو soit A un entier déterminer les restes possibles de A modulo 6 donc question évidente donc si A congru à R modulo 6 le reste باش يكون يا 0 يا 1 يا 2 يا 3 يا 4 يا 5 باهي je passe à petit b déterminer les restes possibles de A au carré modulo 6 maintenant. A au carré. Ben, regardez bien là. Ben, on a deux méthodes. La méthode l'une بطبيعة طويلة برشا. هاو باش نشوفوها مع بعضنا فيسا فيسا. Ben, نحب نشوف le reste de A au carré. إذا نحب نشوف le reste de A au carré modulo 6, donc لازم نشوف les cas par cas حسب le reste de A modulo 6. Ben, بالنسبة ل A modulo 6 كي نقسم ال A على 6 ريش باش يكون يا 0 يا 1 يا 2 يا 3 يا 4 يا 5. بون نبدا بالكا الأول. إذا لو ريست دو A modulo 6 هو 0 يعني ال A كيفاش تكتب؟ هاكا مكتوبة في السطر الأول A تكتب بصفة عامة هي R plus 6K avec R هو الريست دونك من 0 حتى لل 5 strictement inférieur 6 ما توصل لل 5. Alors je suppose que le reste هو 0 donc ال A تكتب 6K donc A au carré تولي 36 K au carré. إذا نحب نطلع le reste modulo 6 donc je dois envisager 6 comme facteur. Donc نجي نظهر 6 comme facteur يقعد لي 6 K au carré. 6 K au carré c'est un K prime qui appartient à Z. Donc شو ولا عندنا مالا؟ ولا عندنا A au carré égale 6 K prime. وسيم هذا يضحك. يا رحمة رحمة خيتي تقريبا نقول كذا يجيني على الفيسبوك قصدك كونيكسيون تسمع فيا ولا؟ باهي. تسمع فيا توا؟ أي. باهي تقص شوي الكونيكسيون قبيلي. باهي. تمشي كونيكسيون سافا توا؟ اي سافا نسمع. باهي. دونك وصلنا وين؟ وصلنا ما عرفتش وصلنا للكا الاول سي ار ايكال 0 قلنا دونك A au carré congru à 0 modulo 6. نمشيو للكا الثاني سي ار ايكال 1 دونك الA تكتب 6K بلس 1 مش باش ندور عليهم الكل دونك الكا الاول والثاني وكا بعد باش تعداو الدوزيام ميثود. دونك الكا الثاني سي ار ايكال 1 بالنسبه لA اذا ريست دو A modulo 6 هو 1 ار ايكال 1 دونك الA تكتب 6K بلس 1 دونك A au carré en développant تولي 36K au carré plus 12K plus 1. Donc نحطوا 6 en facteur في les deux premiers termes تطلع 6 facteurs de 6K au carré plus 2K وتقعد لبرا 1 يعني اذا اللي داخل بارونتيز نسميه K prime تولي A au carré égale 6K prime plus 1 donc reste 1 donc A au carré congru à 1 modulo 6. نكملوا K الثالث ميساج si R égale à 2 alors A تكتب 6K plus 2 A au carré en développant donc ça donne هذاك نحطوا 6 en facteur في les deux premiers termes تقعد لنا لبرا 4 donc اذا 6K au carré plus 4K اللي داخل بارونتيز نسميه K prime تولي A au carré égale 6K prime plus 4 donc le reste de A au carré modulo 6 يولي 4 etc. هاكا خذينا 3 سي ار ايكال 3 دونك في الاخر بالكل تعطينا A au carré تو كالكول فيه باش تعطينا 3 سي ار ايكال 4 الور كذا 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 باش تعطينا A au carré ايكال 4 سي ار ايكال 5 بون تبعوا الاخرانيات راه سي ار ايكال 5 alors A égale 6K plus 5 donc A au carré en développant تعطينا 36K au carré plus 60K plus 25. كي نحطوا 6 en facteur شوف كي تحط 6 en facteur في الاولى والثانيه لازم نحطها مع ال 25 en facteur زاد ال 25 انا واكبر ملتيبل دو 6 قريب ال 25 و 24 دونك نكتبوها هذيك 36K au carré plus 60K plus 25 نكتبوها 24 plus 1 نخليو 1 لبرا ونحطوا 6 en facteur donc تقعد حاجه de la forme 6K prime plus 1 donc reste هو 1 donc vous voyez que ça c'est
trop long à calculer. لكن خلينا نلخصوا شنو عطانا. إذا le risque de A 0 عطانا le risque de A au carré 0. إذا risque de A 1 عطانا risque de A au carré 1. إذا risque de A 2 عطانا ال A au carré 4. إذا risque de A 3 عطانا A au carré 3. إذا risque de A 4 عطانا A au carré 4. إذا le risque de A 5 عطانا A au carré 1. Ben, ah, شوفوا هنا. Qu'est-ce que ça veut dire ça? Ben, regardez bien ce tableau. باش نلخص لنا برشا خدمة. Ainsi, on a le tableau de congruence de A au carré modulo 6. شوف فيه التابلو. La première ligne fait A est congru modulo 6. En pointillé, هو le reste. Il y a 0, il y a 1, il y a 2, il y a 3, il y a 4, il y a 5. Donc, il y a un entier A quelconque. Le reste modulo 6, il y a 0, il y a 1, il y a 2, il y a 3, il y a 4, 5. Attention, la première ligne, avec les valeurs, moi, je les valeurs de A. Ou les valeurs du reste de A. واضح ولا؟ واضح قولوا لي كيكا؟ Oui. خاطر كي تكتب في السطر الاول يولي حاسبك هو شو يقول لك كي تكتب له الفوق يقول لك انت بعد خذيت لي الزيرو والان والدو والتروا والكات والسانك برك اي ما حكيتليش على السيس والسيت وليت 1 مليون والكل تقول له لا انا نحكي على الريست ريست موديل 6 يكون كان يا 0 يا 1 يا 2 يا 3 يا 4 يا 5 هكاك نكون خذيت تو لي كا بوسيبل. باهي نتعدى لشنو؟ نتعدى لو ريست دو او كاري. باهي شوش عملنا؟ الزيرو نعملوا لها الكاري نتاعها اش تعطينا؟ تعطينا زيرو. الان كي نعملوا له كاري يعطينا 1. 2 كي نعملوا له كاري يعطينا 4. 3 كي نعملوا له كاري اش بيعطينا 3؟ الكاري نتاعو باش يفوت 6 خاطر يعطينا 9. ال 9 ماهوش ريست منها 6 هو بيدو يعطينا شنو موديلو 3 موديلو 6 يعطينا 3. 4 كي نعملوا له كاري يعطينا 16. 16 ماهوش ريست موديلو 6 16 نزيد نقسموه على 6 دونك يعطينا 12 وريست 4. 5 au carré يعطينا 25. 25 ماهوش ريست 25 كي نقسموه على 6 دونك يعطينا 4. 24 وريست 1. هذاك التابلو يلخصك اللي عملناه الفوق هذاك الكل. بالطبيعه انتم عندكم الاختيار بين تعملوا الاولاني ولا الثاني. بالطبيعه واضح انه الثاني يكون اسهل برشا. دونك كل ما نحبوا نلوجوا على ريست d'un entier composé مش A هنا ظاهر A الرسم تاعو يا 0 يا 1 يا 2 A au carré A au cube A plus 1 A moins 2 A au carré plus اي حاجه في اي حاجه اي entier في بارامتر دونك نجم نلقى تابلو. به دونك هذوما ديما نشوفوا بعد نخدموا عليهم برشا. دونك نشوفوا بون نكملوا هنا. بون ريغاردون لي بروبريتي. دونك هذوما البروبريتي اللي نخدموا عليهم على الكونغريونس. دونك تبعوا مليح اي حاجه موجوده هنا نجم نعملوها في الكونغريونس. اي حاجه مش موجوده هنا دونك ما نجموش نخدموها في الكونغريونس. Soit A, B, C et D, 4 entiers. Quelconque. Et N appartenant à N étoile. Alors, A est congru à A modulo N, bien sûr. Tout nombre est congru à lui-même modulo n'importe quel entier. Fin. Si A est congru à B, donc B congru à A. C'est évident. Maintenant, si A est congru à B et B congru à C, donc on doit par transitivité, A va être congru à C. Il y a 13 congru à 8. modulo 5, 8 congru à 3 modulo 5, 13 va être congru à 3 modulo 5. Maintenant, d'abord, il y a deux ثلاثة الاخرين اللي هما مهمين. Si A congru à B modulo N et C congru à D modulo N. Donc A plus C est congru à B plus D modulo N et A fois C est congru à B fois D modulo N. Yani, on peut faire la somme membre à membre et on peut faire le produit membre à membre. السوم راهي كي نقولوا السوم نقولوا ديفيرونس ما فماش حتى مشكله. اما فيت اتونسيون il n'y a pas de quotient. علاش il n'y a pas de quotient؟ خاطر تو سامبلومون لو كوسيون يخرجك من زد. ما نجمش تقسم تلقى لي 5 دومي خرجنا من زد. on peut pas diviser dans la congruence. واضح ولا؟ يعني حتى في لي زونغل الكل. دونك اذا نحبوا نقسموا مره اخرى ولا حاجه لازم نخرجوا من كونغرونس نشوفوا هذوكما. دونك بس نحن اذا نحب نستعمل لي بروبرتي دو كونغرونس يا اما اون في لا سوم يعني différence aussi membre à membre, ou bien on fait le produit membre à membre. Propriété suivante. Si A est congru à B modulo N, alors HA est congru à HB modulo N pour tout entier H. يعني نجم نضرب من هنا ومن هنا par le même entier, que ce soit positif ou négatif. نجم نضرب بالموان 2 منه ومنه، نجم نضرب بال3 منه ومنه. بالطبيعة ما نضربش بال5 demi, 5 demi n'est pas un entier. Et aussi, on peut passer à la puissance. Si A est congru à B modulo N, alors A à la puissance M congru à B à la puissance M modulo N avec M un entier strictement positif. Voilà.
ما تجيش تحط ا لا بويسونس موان 2 ما عادش ينجم يكون ما عادش نوتيبل a la puissance m est congrue donc si a est congru à b, a à la puissance 2 congru à b à la puissance 2, a à la puissance 5 congru à b à la puissance 5. Ben. Alors regardons par exemple l'activité 4 pas 153. Donc application directe V. Donc déterminer les restes modulo 17 de ce nombre et ce nombre. On déduit le reste modulo 17 du produit. Bon, je vais faire le signe ici. Bien. Activité 5, pas 153. Montrer que 566 à la puissance 2n est congru à 1 modulo 7 pour tout entier naturel n. Bien, nous allons l'exercice. Donc, je répète. Déterminer le reste modulo 17 de ce nombre A et du nombre B. Il y a deux nombres كبار. نحب نشوف le reste نتاع modulo 17. Donc, c'est العملية. Donc, نقسموا دونك ناخذ العدد الاول هذاك باش نسميه انا ا باش ما نبقاوش نعاودوا ا دونك قسمته على 17 بالكالكولاتريس دونك فعلتي يطلع 17 فوا ce nombre plus 9 donc en divisant ce nombre a par 17 ça donne un quotient اللي هو 3 2 5 5 8 1 9 et donne un reste égal 9 donc en termes de congruence pour ce nombre a donc il est égal à 9 modulo 17 le nombre b en le divisant par 17 بالكالكولاتريس عطانا quotient اللي هو 115809 plus 2, donc il reste 2. Donc, en termes de congruence, on trouve ce nombre B, donc égal à 2 modulo 17. Ben, donc, le reste de produit modulo 7. قولي باش يعطيك كان نحب نسمع واحد يجاوب. 1 صحيح. قاعدين نستعمل في البروبريتي اللي قلنا si A est congru à B modulo N et C est congru à D modulo N. Donc, le produit A fois B est congru au produit C fois D modulo A ou A fois C congru à B fois D, donc le produit est congru au produit modulo 17. لكن نضربوا 9 fois 2 تعطينا 18. donc نكتبوا le produit est congru à 18 modulo 17 ماناش غلطين صحيحه الكتيبه ما تخوفش الكتيبه صحيحه لكن موش ريست الريست 18 الريست نتاعو موديل 17 يرجع شنو؟ يرجع لل 1. بالنسبه للاكتيفيتي الثانيه شنو فيها الاكتيفيتي الثانيه قلنا؟ Donc, montrer que 566 à la puissance de n est congru à 1 modulo 7 pour tout entier naturel n. إذا ال n موجود في البويسانس automatiquement c'est un entier naturel. شكون يعطيني مثلا تراه فكرة تراه قبل ما تعديو كوريكسيون؟ شوفوا الريست نتاع 566 par 7. فوالا. اسمعوا مليح. أي؟ باش تلقاها 1 وبعد تعمل 1 بويسونس دوزيام باش تلقى نفسها بعد تعمل او كاري. خلينا ناخذوا قاعده ساعه خلينا ناخذوا قاعده من بعضنا. اذا شفنا كونغريونس باغ اكزومبل موديلو 7 العدد الموجودين في الليني مش في البويسونس ما تنساش العدد الموجودين في الليني ما تخلي حتى عدد اكبر من 7 كل واحد نطيحوهم الكل موديلو 7 باش تخفي لنا الكالكول. اول حاجه تعملها قبل ما تبدا تشوف شنو باش تعمل طيح العدد هذاك موديلو 7 وبعد نحكيو. واضح ولا؟ بيان. دونك نرجع دونك شوف شو بدينا من عملنا. دونك 566 قسمناه على 6 على 7 بلوتو. Alors, qu'est-ce que tu as la calculatrice? Donc, tu as 7 fois 80 plus 6. 566 ou 7 fois 80 plus 6. Donc, 566 est congru à quoi? قديش reste? 6. reste باش يكون 6 modulo 7. هاي هاو لقينا 6 ما لقيناش 1 كما سمعت قبيلي. نجمش تعمل نجموا نطيحوها. احنا نورمالمون باش نعملوا حتى نورمالمون باش نعملوا بويسونس هكا ولا باش نحطوا بويسونس 2 زين منا بويسونس 2 زين لنا باش طلع لنا 6 على بويسونس 2 زين 6 على بويسونس زين شو باش نعملوا ولا شو باش ما نعمل حتى شيء. دونك نوليو نبدلوها باش بلوتو خير موان 1 تولينا وقتها 566
اي ناقصه لا بويسونس 2 n 566 نصلحها بعديك قبل ما نحط الفيديو. Donc, on a 566 est congru à 6 modulo 7. On remplace 6 par moins 1. Donc, les 566 est congru à moins 1. OK? Ben, donc, on a 566 à la puissance 2n. Donc, normalement, on est 2n. 566 à la puissance 2n est congru à moins 1 à la puissance 2n modulo 7. Ben. Il y a bien sûr, 1. Donc, je répète rapidement. 566 à 7, à 7 fois 80 plus 6. Donc, 566 est congru à 6 modulo 7. 6 بدلناها باش بدلنا بالموان 1. Donc, au lieu de 566, c'est congru à moins 1 modulo 7. Donc, 566 à la puissance 2n est congru à moins 1 à la puissance 2n modulo 7. Ou puisque 2n est un entier pair, donc moins 1 à la puissance 2n a peut-être 1 modulo 7. Monsieur. Oui. الباساج نتاع تبديلة 6 للموان 1 ما فهمتوش. اي ما فهمتوش اي ما فهمتش كيفاش مش علاش كيفاش معناتها علاش فهمنا علاش باش تولينا موان 1 كيفاش 6 اللي كونغرو ا موان 1 موديلو 7 قلنا احنا اش معناتها ا كونغرو ا بي موديلو ان معناتها لا ديفيرونس اي ان مولتيبل دو ان 6 وموان 1 ديفيرونس بيناتهم قداش كي نعمل 6 موان 1 تعطينا 7 فوالا شفت في لي زونغ في الجيومتري مش كي نحبوا نلقاو ان اونغل كي كونغرو ان اوتر موديلو دو بي نبداو نزيدوا دو بي ولا نقصوا دو بي ساعات باش نلقاو ميزور برينسيبال مش هكا اي فوالا دونك كاين هنا اش عملنا اون فيت 6 كي نزيدوها 7 مثلا تولي 13 6 سي كونغرو ا 13 6 كي نحيو منها 7 تولي موان 1 دونك لي كونغرو ا موان 1 واضح بس هي عملنا هذا الكل باش نقسم الكالكول وبرا كنا نجموا نردوها مثلا 6 تولي 6 بعد تولي اي بعد شو تولي بعد تولي ما كيفاش تولي 35 ما 36 بالموديول 7 ترجع صحيح تنجم ترد 6 على بويسونس 2 n تاخذ 6 au carré le tout à la puissance n 6 au carré هي 36 modulo 7 تولي 1 à la puissance n oui ça c'est notre méthode ولا 6 ترد موان 1 وتولي ديريكتومون 1 صحيح وتو بعديك رانا مازلنا كل واحد نجاهدوا بشويه في الكونغريونس راهو بعديك نزيدوا اكثر زيكزامبل تو نشوفوا حكايه لي بويسونس هذوما خاصه بعد كي نشوفوا تيوريم دو فيرما نشوف كي تبدا عندنا اعداد تو تشوفوا بعد اخر اكزرسيس باش يعطيك عدد كبير برشا كما نقولوا 159 على بويسونس 2000 ما نعرفش 20 اللي بالكالكوليتيس اصلا ما نجمش تكتبوا ويقول لك اعطيني 100 شيفر دي زونيتي تو نشوفوا بعد حكايه لي بويسونس هذوما كيفاش تعاملوا معاهم فيهم فازات هكا فما فيرما فما نلعبوا على البويسونس شويه فما تو نشوفوا موضوع بشويه واضح ولا معايا donc tout est programmé بشويه bon voyons maintenant cet exercice تبعوا مليح l'exercice هذايا ركزوا مليح على l'exercice هذايا exercice 5 page 153 premièrement petit a discuter suivant les valeurs de l'entier naturel k le reste de 2 à la puissance k modulo 7. Petit b, en déduire le reste de 247 à la puissance 349 modulo 7. Deuxièmement, calculer le reste de 298 à la puissance 349 modulo 13. Bien, نبدأ بالكسيون الأولى. Premièrement, petit a. الكسيون هذه راهي تتعاود برشا دونك لازم نحفظوا الفاز نتاعها كيفاش. Discuter suivant les valeurs de l'entier naturel K. بالطبيعة قلنا K إذا في البويسونس راهو entier naturel. Le reste de 2 à la puissance K modulo 7. Est-ce que le reste de 2 à la puissance K modulo 7 il est fixe? مش بالضرورة. مش بالضرورة يكون فيكس وماهوش فيكس. خاطر كي ناخذ 2 à la puissance 3 مثلا 8 modulo 7 تعطينا 1. كي ناخذ 2 à la puissance 4 16 كي نقسمها على 7 14 reste 2 donc ça change. هذاك علاش قال لك ديسكوتي. كيفاش باش نعملوا هذه الفاز؟ ريغاردي كومون. جرب. باش نعملوا تاتونمون. نجربوا. اون فا تاتوني كيفاش؟ نبداو ريغاردي بيان. نبداو ب 2 لا بويسونس
سي نونتي ناتوريل دونك نبداو ب 2 لا بوسونس 0 2 لا بوسونس 0 هي 1 دونك تعطينا 1 موديلو 7 مادام عدد اصغر من 7 سون ريست موديلو 7 باش ياخذوها نفسه خاطر كوسيون 0 كي نقسم 1 على 7 الكوسيون 0 وريست 1 كي نقسم 2 على 7 الكوسيون 0 وريست 2 2 la puissance 1 c'est 2 2 la puissance 2 تعطينا 4 2 à la puissance 3 تعطينا 8 8 هي شنو هي؟ 1 كي نعمل 2 la puissance 4 2 حتى من غير ما تحسبها 2 la puissance 4 بعثوا لك مثلا تصور 2 la puissance قداش من غير ما تحسبها 2 la puissance 4 اخت تضرب ال2 انت باش تعدي من 2 la puissance كانك باش تضرب شفت ستار الاخر باش تضرب ال2 منا ومنا دونك 2 la puissance 4 من غير ما تحسبها قاش باش تعطيك 2 2 وبعد 4 4 وبعد ترجع 1 دونك شفما مال فما سيكل يتعاود il y a un cycle qui se répète دونك شنو نجي نعمل نجيو للستار هذايا اش نعملوا له نفسخوه شو نقولوا il y a un cycle de combien de lignes qui se répète 3 3 انا اللي باش نقام عندهم نفس الريست اللي هو 1 2 لا بويسونس 0 و2 لا بويسونس 3 و2 لا بويسونس 6 6 هكا ولا العدد هذوما شو الخاصيه نتاعهم العدد هذوما الخاصيه نتاعهم كي نقسمهم مع 3 دون ان ريست ايغال 0 0 دونك يتكتبوا سو لا فورم 3 بي بي دونك 2 à la puissance 3 بي باش تعطينا ديما قداش 1 موديلو 7 كيما 2 la puissance 0 2 la puissance 3 2 la puissance 6 واحنا ماشيين نمشيو للستار الثاني 2 la puissance 1 باش يعطينا 2 انا باش يعطينا 2 الاخر هو 2 la puissance 4 دونك قاعدين في البويسونس زيدوا بالقداش ب 3 ولا ب 3 هو ديجا خاطر 3 اسره دونك العدد هذوكما 2 la puissance 0 2 la puissance 2 سامحوني 2 la puissance 0 2 la puissance 1 2 la puissance 1 2 la puissance 4 2 la puissance 7 هذوما العدد الكل كي نقسمهم مع 3 ريست نتاعهم 1 دونك يتكتبوا 2 la puissance 3 بي بلس 1 هذوك الكل باش يعطيونا ريست 2 اي فينالمون عندنا 2 la puissance 2 يعطينا 4 وقتاش ترجع لنا ل 4 في 2 la puissance 5 نزيدوا 3 2 la puissance 8 هذوك العدد كتبوا 2 la puissance 3 بي بلس 2 فوالا دونك اي اونتي في الدنيا كي نقسموا على 3 يا باش كتب 3 بي ريست 0 ولا باش كتب 3 بي بلس 1 ريست 1 ولا باش كتب 3 بي بلس 2 ريست 2 دونك انا خذيت tous les cas possibles voici le reste لحظه voici le reste de 2 à la puissance k modulo 7 اذا كان تكتب 3 بي ريست هو 1 اذا كان تكتب 3 بي بلس 1 ريست هو 2 اذا كان تكتب 3 بي بلس 2 ريست هو 4 يعني كيما الاخر يعطيك 2 à la puissance un entier كبير مع ليك كان لونتي هذاك اش تعمل له شوفوا يكتب اي تقسم على 3 شوفوا تكتب 3 بي ولا 3 بي بلس 1 ولا 3 بي بلس 2 باش تعرف الريست شكون عنده السؤال مسيو مش نورمالمون نكملوا غادي 1 2 4 1 خاطر مش لازمها توقف في البيريود في 1 2 4 تنجم تكون 1 2 4 1 3 انت سامحني اوزد اسمعني انت باش تضرب كل مره باش 2 بالدو دونك بعد الان شو يجي اي 2 وبعد 2 باش يرجع ل 4 دونك يصير سو ريبيت واضح ولا اي على كتيبه انا مش على اي كنت نخمم فيها تجي لا واضح تو تشوفوا مرات اخرين السيكل ما يتعاودش في 3 يتعاود في 4 ينجم يتعاود في 5 ينجم يتعاود في اي حاجه هو هنا راهو احنا قبل ما نبداو نعملوا تاتونمون ما نعرفوش قاش من ستار باش لكن مادام نخدموا موديلو 7 دونك ننتظروا ان يكونوا 7 اسره نجم يكون 7 اسره نجم يكون 2 لا بويسونس 0 حتى 2 لا بويسونس 6 بعد 7 باش تعاود اوتوماتيكمون خاطر ريست باش يكون هو يا 0 يا 1 يا 2 يا 3 يا 4 يا 5 يا 6 دونك 7 اسره اوتوماتيكمون اذا ما تعاود حتى عدد بعديك باش تعاود عدد اوتوماتيكمون دونك ينجم يكونوا 7 ينجم يكونوا 6 ينجم يكونوا 5 انت وليكا نشوفوهم بشوي خلينا نكملوا خاطر ما نشوفش وقت نجيو توا الكيسيون بيتي بي on déduire le reste de 247 à la puissance 349 modulo 7 يعني باش نكتبوا 247 à la puissance 349 congru à un certain nombre اللي احنا نلوجوا عليه modulo 7 اول حاجه شو نعملوا قلنا في الكونغريونس اول حاجه نعملوها اول حاجه
اول حاجه قبل كل شيء نطيحوه نطيحوا لي نومبر نتاعنا موديلو 7. للسيت. ما نحبش نرى حتى عدد اكبر من 7 في الكونغريونس. اكبر عدد هو 7. اذا عدد فات 7 طيحوا، ما تخليش 8 ردوا 1، ما تخليش 10 ردوا 2. دونك هنا اول حاجه نجيو لل 247 هذيك نطيحوه موديلو 7. باهي الور 347 كي نقسموه بالكالكولاتريس على 7 تعطينا ان كوسيون ايغال 35 ان ريست ايغال 2. ça veut dire que 247 modulo 7 يولي 2. واضح ولا؟ monsieur وي اش قصدك نطيحوه؟ معناتها نعوضوه بار سون ريست موديلو 7. كما انت تخدم في الجيومتري في لي زونغل كي تلقى مثلا انجل 167 بي سور 2 ولا 167 بي سور 4 وتحب تصوره، كيفاش تصور؟ يقول لك صوروا اللونجل هذايا، مش تطيح له تلوج ميزور برينسيبال نتاعو. اي هذيك هي هنا الريست هو العدد كي كونغرو سو نومبر موديلو 7 اللي هو موجود من الزيرو من الزيرو للبي موان زان، معناتها من الزيرو لل6. فهمت معناتها كي تغزر في الكتيبه ما تخليش عدد اكبر من 7. اي 247 خرج 247 نعوضها بار سون ريست موديلو 7 اللي هو 2. باهي دونك اول حاجه شنو نعملوا؟ نقولوا 200 هاني كتبتها تو 247 est congru à 2 modulo 7 هكا ولا؟ تو في راح ثاني باش نعملوا؟ باش نحطوا بويسونس منا ولا؟ تبعوا فيها؟ دونك شوف عملنا؟ قلنا 247 est congru à 2 modulo 7. باهي خارق العاده. انا حاجتي بشنو الفوق؟ حاجتي 247 à la puissance 349. دونك نحط بويسونس منا وبويسونس منا. دونك العدد اللي تلوج عليه هندي 247 à la puissance 349 هو في الحقيقه موديلو 7 يولي 2 à la puissance 349. شنو الحاجه الباهيه ربحناها تو؟ تكتب 3 فوا ربحناه انه هذاك باش نجيبوه ما لقيناه قبيلي كيكا ولا؟ في الاكزرسيس اللي عملناه قبيلي شويه بتاع 566 شو ربحنا؟ ربحنا اني 6 à la puissance 2 زين ما شنو 6 ولات موان زان. دونك كي نلقى 1 à la puissance ولا موان زان à la puissance نفرح خاطر 1 à la puissance ولا 2 à la puissance باش تكون يا 1 يا موان زان. اما كي نلقاو 2 à la puissance ولا 3 à la puissance ماهيش خارق العاده. اما كي نبدا محضرين التاتونمون تاعنا ذاك محضرين لي بويسونس دونك ما عادش عندنا حتى مشكله. دونك شو باش نعملوا تو في المرحله الثانيه؟ باش نشوفوا 349 هذيك نقسموا 349 نقسموها على 3 على 3 هاكا قسمناها على 3 طلعت ريست قداش؟ 1 ملي تكتب 3 بي ولا 3 بي بلس 1 ولا 3 بي بلس 2؟ 3 بي بلس 3 1 بي بلس 1 تكتب 2 على بويسونس 3 بي بلس 1. مالا كملوا لي باش يطلع 2 مودولو باش يطلع قداش الرسم تاع العدد هذاك الكل؟ 2 يطلع 2 موديلو 7. Voilà. 2 مودولو 7. Donc, le nombre 247 à la puissance 349, هكا كي تاخذ كالكولاتريس وتقسمه على 7 مش باش يعطيك الريست هذاك. بينما انت بار ان كالكول ماتيماتيك وصلنا نعرفوا انه العدد هذاك نقسموه على 7 ça donne un reste égal 2. Ben, je continue. Calculer le reste de 198 à la puissance. Donc تقريب نفس الحكايه تو. نفس الموضوع. تبقى هنا فما حاجه خير بتجي. هنا كا بلو بارتيكولي. Alors هنا نحكيو على 298 à la puissance 349 موديلو 13. قلنا اول حاجه ساعه دونك احنا مطالبين شنو؟ باش نعرفوا سو نومبر il est congru à quoi موديلو 13. دونك اول حاجه نبداو 298 كما قلنا نطيحوا موديلو 13. نقسموا 298 على 13. هكا قسمناه بالكالكولاتريس شطلا ريست 12 موديلو 13. تو باش نعملوا 298 à la puissance 349 باش يولينا 12 à la puissance 349. لا 12 à la puissance 349 طيحوها كان قبل لك السيس كي لقينا لها حل اخر كسيس وكاري هنا باش نوحلوا. دونك شو ردوها 12 مال موان ردوها موان يعطيكم الصحه. بيان باهي 2 plus 12 est congru à moins 1 modulo 13. Donc 298 à la puissance 349. باش تولي donc قداش قلنا moins 1 à la puissance 349. 349 est un nombre impair. Donc باش تعطينا قداش؟ باش تعطينا؟ moins 1.
موان 1 جوج. موان 1 اي موان 1 اما احنا ما خليوش موان 1 خاطر قال لك كالكولي شنو ريست لو ريست رد بالك موان 1 اسكو موان 1 تاع ريست لا. لا لو ريست موديلو 13 منين لمنين من 0 ل 12 من 0 ل 12 دونك موان 1 نزيدوها 13 شنو تولي 12. 12 12. صح رد بالكم في الحكايه هذه واضح ولا ساعات في وسط الخدمه نستحقوا 12 نردوها موان 1 بور لو كالكول وساعات موان 1 نستحقوا نردوها 12 بور لا ريبونس بالنسبه للريست باهي جو كونتينيو باهي regardez maintenant cet exercice هذا قلت لكم عليه قبيليك regardez ce nombre déterminer le chiffre des unités du nombre A égale à 519 à la puissance 2019 بالطبيعه عدد كبير برشا هذايا عدد مهول هذايا ما تنجمش الجواب هذايا تجاوب عليه بار كالكولاتريس ولا غيرها شفت العدد هذايا كان تحط كالكولاتريس تكتب لك 10 على بويسونس الله اعلم قداش كيفاش العدد هذايا on va pouvoir déterminer son chiffre des unités معناتها العدد اللي على اليمين بالكل وكي نجاوب على السؤال هذايا انتوا تفهموا بعد وحدكم بار انالوجي كيفاش نلقاو لو شيفر دي ديزين لو شيفر دي ميليي مره اخرى نقول لك دوني لي دو ديرني شيفر دوني لي 4 ديرني شيفر دوني لو دير سي لا ميم شوز المهم احنا باش نفهموا البرانسيب توا باهي نكتبوهم 10 كيفاش سمعني كيفاش نكتبوهم مود 10 كالآ Exactement, يعطيك الصحة. Déterminer le chiffre des unités de A, d'un nombre A, le chiffre des unités d'un nombre هو son reste modulo 10. أنت كي تاخذ عدد معين تاخذ مثلا 519 وحدها 519 son chiffre des unités هو 9 هكا ولا اللي هو يمثل شنو؟ يمثل son reste modulo 10 كي تقسم عدد على 10 son chiffre des unités هو reste 519 qui تقسموا على 10 reste هو 9 son chiffre des unités 512 qui نقسموا على 10 reste باش يكون 2 هو son chiffre des unités donc le chiffre des unités d'un nombre هو son reste modulo 10 صحيح ولا لا؟ باهي كان حاجتنا مره اخرى بالشيفر دي ديزين اللي بعد يونيتي بالضبط شو نعمل مالا وقت؟ نقسموا على 100 مش على 10 كي نقسموا على 100 مثلا 519 كي نقسموا على 100 اش يعطيني ريست؟ يعطيني 19 دونك لي دو دي شيفر 9 و 1 بالطبيعه انت ما تنجمش تلقى لو شيفر دي ديزين وحده باش تلقى لو شيفر ديزين ومعاه لو شيفر دي زونيتي باهي دونك نبداو دونك شو باش نعملوا مالا اول حاجه هنا دونك كاين السؤال شنو ولا العدد ذاك il est congru à quel entier modulo 10 دونك باش ناخذ العدد هذاك الكل باش نشوفوه congru à quoi modulo 10 قلنا اول حاجه شنو نعملوها نطيحوا العدد 519 modulo 10 باهي 519 كي نقسموه موديلو 10 بالطبيعه السهله اللي ما يستحقش كالكوليس يعطينا 9 تو باش تعداو البويسونس ولا شو لي 519 على بويسونس 2019 تولي 9 على بويسونس 2000 بالطبيعه 9 على بويسونس 2019 خايبه كيفاش باش تعملها تاتونومون كيما الاخرى لا نبدلوها باش ماتنون موان 1 نبدلوه بالموان 1 ماتنون جو باس على كي ولات موان 1 ولات باهيه برشا نبدلوه بالبويسونس ماتنون دونك 519 على بويسونس 2019 est congru à moins 1 la puissance 2019 modulo 10 اللي باش تعطينا هذيك moins 1 donc quel est le chiffre des unités de A 9 moins 1 زعما non 9 c'est 9 donc le chiffre des unités de A هو 9 بالطبيعه on va voir plus tard des exemples خاطر جات 1 نقول ساعات ما جاتش 1 تو نشوف كيما قلنا حكايه لي بويسونس هذيا فيها برشا حالات نشوفهم بشوي بشوي باهي اسمعوني تو مليح هنا بور تيرميني سيت سيونس قلت لكم البارح على حكايتك لي زابيسي نتاع الارتميتيك نتاع ديفيز ولا ديفيز لا سوم ديفيز قلت لك تو نحضرها لكم ونكتبها لكم دونك تبعوني هنا بشوي بشوي تبعوني بشوي بشوي ركزوا معايا مليح باهي بالطبيعه هذوما الاستعمال اليومي نتاع الارتميتيك قبل ما نحكيو على الكونغريونس وفيرما ولام دو غوس وغيره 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 نستعملوا ساعه هذوما لازم نعرفوهم كيفاش نتعاملوا معاه باش ما نغلطوش وباش نخدموا بالصحيح. Par exemple, si A divise B
et A divise C. Donc, A divise B plus C et A divise B fois C. C'est A divise B et A divise C. A divise A combinaison B ou C. Il divise la somme, il divise la différence, il divise le produit, il divise B fois A entier plus C fois A entier. Ben, هذه واضحة. شوف الثانية. Si A divise B et A ne divise pas C. شكون يجاوبني؟ بالنسبة ل B plus C بالنسبة ل B fois C. فما trois types de réponses. يا اما باش تقول لي il divise، يا اما تقول لي il ne divise pas، يا باش تقول لي pas de conclusion. يعني تنجم تكون في حالات اي في حالة لا. شكون يجاوب؟ A divise B fois C. باهي ابدا لي بالسوم صح بالسوم. Est-ce que A divise B plus C ou bien A ne divise pas B plus C ou bien il n'y a pas de conclusion? Ne divise pas ça. Ne divise pas la somme. Alors si A divise B et ne divise pas C, alors A ne divise pas la somme. قلناه البارح إذا ال A divise B معناتها ال B كي تقسموا على A reste 0. 0. وإذا ال A ne divise pas C معناتها C كي تقسموا على A le reste R différent de 0. Donc نجمعوا les restes باش يطلع R هو différent de 0. Mais si A divise B et A ne divise pas C, il divise B fois C. Déjà قلنا في البروبريتي إذا A divise B, il divise B fois C مهما كان C divise ne divise pas. Ben تعدوا اللي بعد. Maintenant si A ne divise ni B ni C, شنو نجم نقولوا على السوم؟ Oui, non, pas de conclusion. ما نجموش نعرف. وبالبرودوي بسبب البرودوي. Regardez maintenant la conclusion. Pas de conclusion في الحالتين. Regardez un contre-exemple. 4 ne divise pas 6 et 4 ne divise pas 2. Mais 4 divise la somme. 6 plus 2, il y a 8. Ou 4 divise le produit, il y a 6 fois 2, il y a 12. Qui maintenant, notre exemple, 4 ne divise pas 5, ne divise pas 2, donc ne divise pas 7. Donc pas de conclusion. Si A ne divise pas les deux, donc il peut diviser la somme produit comme il peut ne pas. Donc ما عندك حتى conclusion هنا. باهي نتعداو اللي هو ممكن فيه أكثر مشكلة اللي هو العكس. باش نمشيو العكس. Par exemple, maintenant je sais que A divise B plus C. مش نجم نقول بالنسبة ل A على B و C. Est-ce que A divise B et divise C, il divise B ne divise pas C, شو ما حسب Pas de conclusion. Regardez. فما حالة مثل bon pas de conclusion تو حتى هنا فما deux conclusions لكن deux conclusions باهي pas de conclusion ما فما حتى conclusion معنا لا فما conclusion أما ماهيش ديريكت فما حاجتين افهموني مليح شو باش نقول توا si A divise B plus C alors حاجة من اثنين يا اما A divise B et divise C A مش O A divise C ou bien A ne divise ni B ni C صحيح ولا؟ خاطر si A divise l'un et ne divise pas l'autre شو اللي نمشيو في الدوزيام كام تاع الرومارك من فوق et ne divise pas la somme يعني في كلمة واحدة باش تحفظها اش تقول si A divise B plus si A divise B plus C si A divise B plus C هو يتصرف مع البي والسي كيف كيف يا اما il divise les deux يا اما il ne divise pas les deux واضح ولا؟ Par exemple, كي نقول لكم أنا A divise B plus C وتزيدها A divise B أنت تعرف اللي A divise B plus C وتعرف فوق هذاك اللي A divise B شو تستنتج مال؟ A divise C. Automatiquement A divise C وإذا نعرف اللي A divise B plus C و A ne divise pas B automatiquement شنو؟ A ne divise pas C. ديجا خدمنا به الإكزرسيس الأولاني بالكل A ne divise pas donc إذا A divise la somme B plus C راهو كيما يتصرف مع البي كيما يتصرف مع السي. Maintenant si A divise B fois C est-ce que par exemple il divise les deux, il ne divise pas les deux et il peut diviser l'un mais يا اما il divise les deux والا il ne divise pas l'un والا il ne divise pas les deux les trois cas يعني إذا les trois cas donc نجم نقولوا شنو مالا pas de donc ما عندك إذا A divise B plus C ما تنجم تاخذ منها حتى شيء tout est possible 4 divise 4 fois 8 هكا ولا اللي هي 48 و4 divise 4 شوف الكال الأولى نحكي على الكال الأولاني هذايا
لحظة واحدة. باهي. باهي نرجع ديبو لحظة. باهي. دونك الكا الأول اللي هي 4 ديفيز 4 فوا نقعدوا في الكا هذايا 4 ديفيز 4 فوا 8. 4 ديفيز 4 فوا 8 اي 4 ديفيز لي دو هنا 4 ديفيز 4 اي 4 ديفيز 8. نمشيو للكا الثاني 4 ديفيز 12 4 ديفيز 4 فوا 3 4 ديفيز 4 مي نو ديفيز با 3. نمشيو للكا الثالث 4 ديفيز 6 fois 2. 4 ne divise ni 6 ni 2. Donc tous les cas sont possibles. Donc ماناش نقولوا هنا سي A divise B fois C ما عندنا حتى conclusion. sauf que بعد كي نقراو اللام دو غوس نشوفوا في حاله نتاع اللام دو غوس تو نشوفوها بعديك في حاله نتاع اللام دو غوس عندنا conclusion. اللي واش يقول اللام دو غوس؟ يقول لك سي A divise B fois C. تعرفوا اللام دو غوس مو؟ سي A divise B fois C. سي A divise B fois C. Et A et B مثلا sont premiers entre eux. Alors وقت nécessairement شنو؟ A divise C. هذا لام دو غوس في الحاله هذيك نلقاو كونكلوزيون. دونك جو ريبيت لام دو غوس نعاود نشوفوه. سي A divise un produit B fois C وانت تعرف اللي A est premier avec l'un des facteurs. مثلا A et B sont premiers entre eux. Alors وقت automatiquement A divise C. واضح ولا؟ Par exemple عندك مثلا 5 divise 6A. 5 divise 6A. شو نجم نستخرج من هذه؟ إذا 5 divise 6A. A5 sont premiers entre eux. 5 ici قلت A divise أنا شو قلت؟ 6A. قلنا 5 divise مثلا 6 fois x. 6 fois x. باهي. هنا مثلا كان ناخذوه كوم A divise B fois C نقولوا با دو كونكلوزيون وي مي دابري لام دو غوش يقول لك بويسك 5 et 6 sont comment premiers entre eux donc نجم اوتوماتيكمون خرج لنا انه 5 divise x. خاطر 5 et 6 sont premiers. Attends, ça c'est le lemme de غوش تاع في الدرس الجاي. باهي. Donc est-ce qu'il y a des questions هنا؟ Oui. Quand A divise B plus C ou A ne divise pas B, est-ce que A divise C? Non, alors A ne divise pas C automatiquement. معناها A ne divise pas B ولا C خاطر ما نتصورش كان A divise C ولا صح. سن نحن ما نتصورش. اسمعني واش قلنا احنا. قلنا سي A divise B plus C. Ou bien il divise les deux ou bien il ne divise pas les deux. Kiff. S'il divise l'un, automatiquement, il divise l'autre. S'il ne divise pas l'un, il ne divise pas l'autre. واضح ولا؟ أيوين شكون سألني؟ شكون سألني السؤال الآخر؟ واضح ولا مش واضح؟ تسمع فيا؟ وي. باهي. فماش دي كيسيون هنا. Ça va, monsieur. باهي. Donc on va arrêter la séance هنا. كما قلت لك نحط لكم الفيديو هذايا والفيديو الاخر نعاود نسجل وحدي ونحطه لكم. راجعوا انتم اونتر طون اللي قلناه هكا عندكم قدامكم تلقاو كل شيء ديال الديابو قدامكم راجعوا. دونك السيونس الجايه ندخلوا في نكملوا التيوريم دو فيرما نعملوا لي ابليكاسيون وندخلوا دونك في البي جي سي دي
الباراجراف اللي بعده بي جي سي دي. دونك شوف لازم تفهموا هنا في الارثميتيك فما دو بارتي. البارتي الاولانيه هذيا اللي نقراو فيها توا هي كيفاش تدخل الارثميتيك بطريقه جديده لي كونغريونس. هنا قلنا راهو ما نجموش نتعمقوا اكثر من اللازم افيك زيكزارسيس برشا وكذا، خاطر راهم معناتها الكور سو فورم دو بريزونطاسيون اكثر من حاجه اخرى. ما نجموش نعملوا ديمونستراسيون بوكو دابليكاسيون. جوست نحبوا نفهموا الارثميتيك، نجموا نخدموا شويه في البيريود هذه اللي احنا قاعدين، حتى نعاودوا مره الجايه نخدموها بالكدا بالكدا في عقلنا ان شاء الله كي نرجعوا نخدموها في عقلنا. دونك جوست هنا باش نفهموا نجموا نخدموا البيريود هذه. نذكركم انه الاناليز كملناه تقريبا الكل ابار ليكواسيون ديفيرونسيال. يمكن بعد توا كي نكملوا الارثميتيك نعملوا اون سيونس ديكواسيون ديفيرونسيال مش طويله هي تولي كيك الاناليز كملتوها 100%. دونك الاناليز تنجموا تخدموا وقت تحبوا توا تحضروا لي زيكزارسيس. دونك هما ديجا في الباك لي زيكزارسيس تاع لي بروبليم تاع الباك ما فما حتى واحد جا فيه ديفيرونسيال، دونك تنجم تخدموا عينيك مغمضه. حتى كي يجيو ديزيكواسيون ديفيرون زيكزارسيس على ليزيكواسيون ديفيرونسيال يظهروا لي مرتين هذا يجيو في زيكزارسيس وحدهم. اما لي بروبليم اللي جاو في الباك ما فيهوش ايكواسيون ديفيرونسيال. دونك تنجموا تخدموا اي حاجه تحضروا بها من تو. نجم واحد يبدا يريفيزي في الاناليز من توا، سواء كان يخدم من لي باك، سواء يخدم من لي بروبليم اللي نعطيتهم لكم، سواء يخدم دي بروبليم اخرين. دونك ينجم واحد يخدم. اللي يحب يسالني عنده حاجه بالطبيعه هكا عندنا كوميونيكاسيون باي طريقه نجم نجاوبه في اي وقت. بالنسبه عندك ادريس ايميل ولا حاجه باش كان حد حاب يسالك يعني نجم. اوكي نعطيكم كل شيء، نعطيكم الايميل نعطيكم كل شيء بعديك. به اتو نحط اللين في السيت الادريس ايميل كي تحل السيت الباج داكو كي تهبط النوطه بالكل مكتوب هكا كونتاكت مي. ما نعرفش الادريس ايميل موجوده ولا لا، فممكن كان موجوده كان مش موجود نزيدها كليان. به بالنسبه للبارتي الثانيه بس ما عادش تسمى جيومتري تو بارتي نقرا فيها تو. دونك حبينا نعملوا الاريثميتيك، باش تلقاو ما تخدموا البيريود هذيا. دونك تولي هكا عندكم اون باراليل تخدم الاناليز وتخدم الاريثميتيك على الاقل باش ما يقعدش واحد قاعد البارتي هذيا. دونك حبيت نقول بالنسبه للاريثميتيك البارتي الاولى اللي نقراو فيها توا هما لي زابيسي نتاع الاريثميتيك. دونك جوست باش نجموا نعرفوا كيفاش نخدموا الاريثميتيك افيك دي كونغريونس. ما عادش كيما عمناول مثلا تو تشوفوا عمناول ساعات يعطيك يقول لك مثلا montrer que 2 à la puissance n plus 3 à la puissance n est divisible par 7. حرب عمناول لازم تعملها بار ريكورونس وفيها خدمه كريكورونس زيد ونقص فيها برشا خدمه. تو تشوفوا السنه نجموا فاسيلمون في زوز نجاوبوا عليها. بون دونك تو نشوفوا بعد في الاخر نعملوا دي زابليكاسيون نكملوا الكور ساعه بعد نعملوا زابليكاسيون هكا باهين. دونك يلخصوا لنا اللي شفناه. البارتي الثانيه راهي الاهم اللي باش تشوفوها توا داخلين فيها لام دو غوس وليدونتيتي دو بوزو والبي بي سي بي جي سي دي. دونك جوست احنا كما قلنا توا لي زابي سي نتاع الاريثميك كيفاش تعاملوا مع الكونغريونس، كيفاش نطلعوا لي ريست دان نومبر سواء افيك اون بويسونس فيكس سواء اون بويسونس فاريابل كيما 259 على بويسونس 449 كيما حاجه على بويسونس ان. دونك فوالا هذا هو الكور. دونك ان شاء الله المره الجايه ندخل فيه نتعمقوا شويه اخر في الاريثميك. دونك ان شاء الله غدوه بيتيتر نخليكم ليان كالعاده وهكا هو شيء طيب وان شاء الله نتقابلوا بعدين. وينك انيس؟ انيس وي فطرت ولا ساعه؟ الحمد لله. ليه فاطر توا؟ ما زلت عاد قمت الحمد ماشي لله. وقت الحصه الجايه نعملوا ماضي ساعتين كالعاده. غدوه تلقاو لي ان شاء الله غدوه ماضي ساعتين ان شاء الله. الى اللقاء. السلام.